يا أهلا، في هذا الفيديو سأطلع لكم على أهم النصائح عند ركوب الطائرة للمرة الأولى. ولكن في نهاية الفيديو في نصيحة قد تبدو لك غريبة بعض الشيء. طبيعي أنك تشعر ببعض القلق عند صعودك للطائرة للمرة الأولى، ولكن بعد اتباع عدة نصائح سأذكرها لك في هذا الفيديو قد يمر الأمر بسلام حتى تعتاد عليه ويصبح من أجمل هواياتك. ربما قد تكون حصلت على تأشيرة دخول إلى إحدى الدول الأوروبية أو الأمريكية، أو لربما تكون هذه المرة الأولى التي ستركب فيها الطائرة. إن كنت كذلك فبطبيعة الحال فإنك ستكون بحاجة إلى معرفة بعض المعلومات التي لربما تجهلها بخصوص هذا الشأن. فكما هو معروف أن الركوب في الطائرة يسبقه العديد جدا من الإجراءات التي يجب على المسافر القيام بها في المطار، لكن على العموم فهذه الإجراءات ليست بصعبة. يكفي مشاهدة هذا الفيديو للاطلاع على بعض أهم وأبرز النصائح التي يجب القيام بها لكل من سيركب الطائرة للمرة الأولى. لابد لكل مسافر اتباع مجموعة من النصائح الضرورية التي تسهل سفره دون الوقوع في مجموعة من الأخطاء التي من شأنها تضييع الوقت وكذلك زيادة الإرهاق. ومن بين هذه النصائح يجب على كل مسافر التوجه إلى المطار قبل 3 ساعات من موعد إقلاع الطائرة حتى يتمكن من كسب الوقت، حيث أنه في بعض الأحيان يكون عدد المسافرين مرتفع جدا، مما يجعل عملية التفتيش ووضع الحقائب تكون طويلة بعض الشيء، مما يستوجب عليك التوجه مبكرا حتى تتفادى مشاكل التأخير عن إقلاع الطائرة. إضافة إلى هذا يجب على المسافر قراءة البيانات المتواجدة في تذكرة سفره لمعرفة مقعده في الطائرة ومجموعة من المعلومات الأخرى. وهذا ينقلنا إلى المرحلة الثانية، الانتباه للوثائق المتعلقة بالسفر. المسافر الجديد غالبا ما ينتابه نوع من الحيرة والقلق، لأنه بالنسبة له هذه تجربته الأولى، وهذا يجعله يفقد التركيز طوال الرحلة، مما يمكن أن يعرض الرحلة بالكامل إلى الإلغاء بسبب سوء التركيز. ومن الوثائق الواجب الانتباه إليها جواز السفر يجب أن يكون ساري المفعول، وأن يكون نظيفا وغير معرضا للتشوهات أو التلف. يجب قراءة تذكرة السفر بتمعن حتى تتمكن من معرفة موعد سفرك والساعة بالضبط. يجب على المسافر إحضار معه قلم حتى يتم تعبئة بعض الأوراق الخاصة بالسفر في المطار. أما بالنسبة للحقائب والأمتعة فبطبيعة الحال فكل مسافر سيحمل معه أمتعة، إلا أن العديد من المسافرين يقعون في مشاكل بسبب هذه الأمتعة الخاصة بالسفر، مما يجب على المسافر الانتباه إلى بعض الأشياء المهمة، مثل الاستفسار عن الوزن المسموح من شركة الطيران، وهذا يختلف من شركة إلى أخرى. يجب على الشخص التوجه إلى شركة الطيران التي اشترى منها تذكرة الطيران وتقديم الأمتعة لها من أجل وزنها وإلصاق ملصق عليها باسمه ومعلومات أخرى. وبعدها سوف يعطيك موظف الشركة تذكرة أخرى تسمى بالبوردنج باس من أجل الصعود إلى الطائرة، وهذه التذكرة الجديدة يكون بها رقم مقعدك وبوابة المغادرة. أما بالنسبة للحقائب فإنه كما هو متداول أن غالبية شركة الطيران تعطي حمولة بوزن أقصى 32 كيلوغرام و10 كيلوغرام لحقيبة يدوية، ولكن يجب أن تزن أغراضك قبل أن تذهب إلى المطار، وذلك تفاديا للوزن الزائد الذي قد يكلفك بعضا من المال. كما يجب أن تتجنب حمل الأدوات الغير مسموح بها في السفر على متن الطائرة كولعة السجائر أو العطور أو الزيوت، كما حدث معي من قبل عندما سافرت من السودان إلى ماليزيا. كان عندي ترانزيت في أثيوبيا وسنغافورة. الذي حصل أنه أنا عندي أغراض عادية مثل العطر والشامبو وأشياء أخرى، فعديت في مطار الخرطوم في السودان بدون أي مشاكل، وأيضا مطار أثيوبيا. ولكن عندما وصلت سنغافورة أخذوا مني كل هذه الأشياء. لذلك ما أريد أن أقول لكم أن الإجراءات تختلف من مطار إلى آخر، وإنما تجنب حمل السوائل بشكل عام. وأيضا لا تحمل معك أكثر من 10,000 دولار لأنك ستعرض نفسك للمساءلة القانونية. طيب واحد منكم يسألنا يقول لي أنا مسافر أنا وزوجتي واثنين من أبنائي، هل مسموح أن نحمل معنا مثلا 30,000 دولار؟ يعني مثلا نقسمها بيننا بحيث كل واحد منا يحمل 7,500 دولار، هل بنتعرض للمساءلة؟ الجواب يا صديقي غير مسموح أنك تطبق هذه الفكرة تماما، لأنه أيضا ستتعرض للمساءلة لأنكم عائلة. لكن الحل هو أنك تفصح عن المبلغ الموجود معك في جمارك المطار وتأخذ تصريح وتكون كذا مرتاح برحلتك. وأيضا تذكر أنه عند الترانزيت في أي مطار بالعالم ستحتاج إلى الإنترنت، سواء للتصفح أو للتواصل مع الأقارب أو الأصدقاء، فهناك إنترنت واي فاي في كل مطارات العالم ومجاني، ولكن عادة يكون لمدة ساعة واحدة فقط في بعض المطارات. وإذا أراد أحد منكم معرفة الأشياء المسموح بها والغير ذلك يجب عليه الدخول إلى الموقع الخاص بالمطار الذي سيسافر منه والاطلاع على قوائم تلك الأشياء الممنوعة. بعد كل هذه الإجراءات الخاصة بالتفتيش والأمتعة يجب على المسافر التوجه إلى صالة المغادرة،
وبعد الجلوس في الصالة يجب على المسافر أن يراقب كل الشاشات المتواجدة بالمكان الذي يجلس فيه، وعندما يأتي موعد رحلتك يجب أن تخرج من البوابة المسجلة في التذكرة. تأمين السفر. من أهم الأشياء التي يجب على المسافر القيام بها هي تأمين السفر، وذلك لحمايته من الديون التي قد تترتب عليه فيما لو أصيب بمرض أو جروح في بلاد بعيدة واحتياجه إلى تكلفة علاج مرتفعة. ولكن تأمين السفر يمنع حدوث هذا الأمر، وخاصة للأشخاص الذين يحبون تجربة الأنشطة الخطرة. كما أن تأمين السفر يحقق فوائد أخرى مثل دفع تكاليف الإقامة والعودة إلى البلد عند التعرض لمكروه ما وعدم القدرة على تحمل هذه التكاليف. أما بالنسبة للنصيحة الهامة والأخيرة، عند تواجدك بأرض المطار سواء في مطار بلدك أو في مطار الدولة التي ستسافر إليها، إياك ثم إياك ثم إياك أن يطلب منك شخص ما سواء كان رجل أو امرأة أو عجوز أو حتى طفل أن تساعده في حمل شيء ما وتساعده في ذلك كيفما كان نوعه، سواء حقيبة أو قارورة ماء أو كتاب أو أي شيء، لا تساعده في ذلك أبدا. أتدري لماذا؟ لأنك قد تحكم على نفسك بسنوات من السجن، أو على الأقل قد تقضي أيام أو أشهر في التحقيق بتهمة الممنوعات، لأنه هناك الكثير من مهربي الممنوعات يضطرون عندما يشعرون بأنهم مراقبون إلى إعطاء بضاعتهم إلى الآخرين بقية التخلص منها، فيتخرجون هم وتلبس أنت الجريمة. وبالتالي تجنب أي شيء قد يثير التساؤلات ولو كانت تبدو لك عادية جدا كقارورة الماء، لأن بعض الممنوعات يتم وضعها في السوائل ولا تستطيع أن تكتشفها بالعين المجردة. إلى هنا يا رفاق انتهى فيديو اليوم، آمل أن تكونوا استفدتم من المعلومات المقدمة. إن كان كذلك شاركوا الفيديو مع الأصدقاء لتعم الفائدة للجميع. دمتم بود، أراكم بالفيديو القادم.